ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सब दोस्तों का शुक्रिया, सब आपकी नीयत से इस वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।